بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم كاملين. لا نختصروا نقيسوا النص وتوف خوف المطولات. نسبق باسم المالك الجليل قار نص والذكر والتهيليل واقف على النيشان بالتمسهيل والتمرحيب قاطع وراك بالنحب تاف نضروع تمحاين التبجيل اللي قلب الجفون ووقف الزغا. بسم الله نسبق باسم المالك الجليل قار نص والذكر والتهيليل واقف على النيشان بالتمسهيل والتمرحيب قاطع وراك بالنحب تاف نضروع تمحاين التبجيل اللي قلب الجفون ويوقف الزغاب وحق زاد نزل بيفات جبريل وامنة الأعجام وامنة العرب من وسط ذا حمان الفتيل كل روح جاتهم تنطرى. ما نوسطو ذا حمان الفتيل إلين كل روح جاتهم تنطرب وتقولها حساكنة في التمايل وكل حفرة من قولها حتنشرب. مجيك منا قارف كل حيل يا خوتنا وكيف تمجيت العرب كاتل الحسادة شد الكتيل وعطيبهم لاحق معاه العصب ومعطبة كانوا قاع بلا جميل حد دخل بين الاخوت يعطب. مجيك منا قارف كل حيل يا خوتنا وكيف تمجيت العرب وكاتل الحسادة شد الكتيل ويعطيبهم لاحق معاه العصب ومعطبة قاع كانوا بلا جميل حد دخل بين الاخوت يعطب. نواكشوط والجزائر قداد في الصحراء صداقيتهم تلال مفرقينهم حدود البلاد يا غير اخوت في كل مضرب مجاركين كيف تلقاس والزناد الامثال في تجاريكم تنضرب ما يرى حد منهم حد ما عاد حاكم معاهم من بلي جرب. نواكشوط والجزائر قداد في الصحراء صداقيتهم تلاد مفرقينهم حدود البلاد يا غير اخوت في كل مضرب مجاركين كيف تلغرس والزناد الامثال في تجاريكم تنضرب ما يرى حد منهم حد ما عاد حاكم معاهم من بلي جرب. وكل مدة ساعة التمجاد ما تقد فمها شوي تشرب مدة داقة في الكرم لو تاد ومدة ما تذل منين تنضرب ومدة غارقة عن العار المساد مادة في العار بسكاية الزرب. مدة داقة في الكرم لو تاد ومدة ما تذل منين تنضرب ومدة غارقة عن العار المساد مادة في العار بسكاية الزرب. جامعة من الحسانية التلاد من تعم كلام العرب الأقرب المعيد الباطل رد الأمراد المحيد من مزاد تحرب. الحسانية تاريخ تمجاد ما يقد عليه من الغير ينهرب ولا تقد مع كلام حتى وقاد في مكان ولا في مضرب. ثقافة زوايا في عام تتنوب وثقافة عرب ما تقد تنقرب ذوك العنب في بطون الكتب وذوك العنب في فم الجعب.